السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الطيبين، في مجموعتنا تعليم منهج السلف الصالح حفظكم الله أجمعين. أبذل رسالة حونا عبد العزيز حفظه الله زحتة تحت مالتي قبل دخول شهر رمضان قدم مئتاو بزح رسائل ببعينو تمت فزبزح دما رسائل مستي هدي ني صلف الصالحين الصحابة والتابعين وأتباع التابعين كسابلو من عقم تختلهم زخدو ناتهم خلاف نرئي ويدما نسمع مو قال خبؤ دما أبزناي لما عنتي رمضان قدم مئتاو أنا آسف إذا زعلتك خريكاتو هنا قريتاي دي حتى تحدي أب رسائل مالتيو إذا قلنا من يسدد خلاص كله زركبة نب كل مجموعات يسدد مالتيو. وأنا آسف إذا ظلمتك، أنا آسف إذا جرحتك، أنا آسف إذا ضايقتك، أنا آسف إذا زليت عليك، أنا آسف على كل شيء إلى غير ذلك. فحقيقة حدث يغريتاخ حتى كله إلا رب سبحانه وتعالى درجانا تحافظ بلولو رفعي يزركب ترديهم عفو زحت يغريتها زحتت إلا رفعه الله جل وعز في الدنيا قبل الآخرة. ترديهم مخنياتو أب قلوب كبد زبالة نقرس لزخونا لله لعفوخ بالكله، يعني ويد ما سامحني إلو حاتتون كله تعافو زبل درجة حفناتو بل سامحن زبل دما أجرناتو فليو مالتيو. قل ما آسيخم زبل رمضان كأتخلو أب عمد حنسب لا، رسول عليه الصلاة والسلام حددوا ملنا سب كوينو زي قافيلن سب كوينو أبلع لحو السلامي زي بدل وحديو، لكن رسول تحديد غيرو ملنا مخنياتون حوكا يعني كتهاجرون كلخا بزح زنبي زلو. بل رسول عليه الصلاة والسلام أبتي إمام البخاري هم إمام مسلم زرويو حديث عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 ليال. لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 ليال يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. إذن أبزئ فائدة خنوسيدنا. لا يحل قبل كله يحرم مالتي حرام حدث لامي نحوس لامي لعل 3 معلت رقيت وخيد حقوقان خطوبه نحوكا لعل 3 معلت أي في قدمي حرام يلتقيان يبلالو. طبعا أقاط عمتات الله أب مسجد دخات الرخب أب عداقا دخات الرخب أب درج نيقزخا دخات الرخب خاصة قربيت كاتو خينو زقد دخا فيعرض هذا ويعرض هذا خلاص سخاقتك أي تبون تدما قصو أي هبكان تناتعات إيكا تحلف. أبزئة فائدة زلة وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. تغاب زبالة أدما على الأقل السلام عليكم يدوز حلف زيت زبالة كبشرنا تنت تعرفك كم تقدمنا برع كنة حونة عب نفسها شر زمت تخيلوا بس السلام عليكم الكذا تحية الإسلام هبكي تخيل. روى هذا الحديث أبو داود كذلك إمام أحمد في مسنده. هذا حديث إمام البخاري رواه ومدما إمام مسلم وغيرهم من المحدثين زمتوا عبي حديث مالته. طيب من زاحته انتهينا خنا تأساسر ندلز لنا نهذا سب عمت ملو رجت كايو تحلف نيركا رمضان كأتخل يقرأ تحت حتى زي ناي هدي الصلف الصالحين يكونن
رسول عليه الصلاة والسلام دما سلست معلتي حتى تكوري خاخيته هلو نفسها خصاب الرقاقة كساب تزحل سلست معلتي عدل تواهبك اللهم إلا يكون هذا المهجور مبتدع نزي مبتدع انت خوينو السيو نابدينك من لزلو كابت بدعاناتو السون تزيت آليو سلست معلتي يكونن يعني كسب إلى الأبد للتأبيد يعني البدع ليس لنا إلا الهجر سوم يومتهم أهل البدع بدين الإسلام زي اللي نقرات زت أتاتو سبت يوم انتهاجرنا يوم لله لنا انتهاجرنا يوم السوم توبا يبلو بدحر زحواتنا يخونوا سلست معالتي هيكوننا بتتوبا زبلوا لا ساعات شعيخة يعني حونت مسرت مسؤول مالتي كم تزنا بركة يقدم قدمي بدعة مقبارا أما قال أتخينهم بدعة زي اللي سبتخينه سلست معالتي هذا نمود تحديد غيره من مالتي ده حرد ما أبزار رسالة يا أخونا الطيب عبد العزيز أنا آسف إذا ظلمتك الكخا يعني مثلا تسدد حدث بيسدد ظلم انتهت عينة ظلم قال يقول له حقوق نيسب وسيدك أنا آسف إذا ظلمتك لا بد أن ترد حقوقه تناتو نبرت يخون جنزب يخون كالي ملسل مجرد يغريتا حتى كايو زودع نقرا يكون خاصة بخمس طريقة زي اللي مكة تخين خمس لن كايو مثلا تفلت ملسلتي نبرته مالتي إلا السعى في للكالخو انت لك تصبق كيس كفكايو تنبرته تملسليتي زي حشا مالتي ولذلك خلاصة الأمر انتهي كبدي دلي إذا رسائل قدم رمضان عمت زمت أنا آسف بهذه الطريقة قدامتها يقبرون يراخبون يرم بل قال يوم دحر عمت يراخبون يرم رمضان كأطهر له صحابة يراخبون يرم مسجد يكون قد طالب حسب له لكن حادث السئل يا إخواننا آسف أخوريكم تغيني قريتا قبروا لي إزي أين برن معناته ذا حديث يقيدو من يرو حادث خوري قلت فيلون حوو يقريتها حتى خلاص بخمزي يود أمالت أما إذا رسائل عمت كمزي قدم رمضان تحديدا مستدادو زي يعني هدينا السلف الصالحين يكونن قدامات زينة برنا قدما لومي كهلو أي كلني مالتي ولذلك زي رسالة تترف مالتي بارك الله فيك